أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطارق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء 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 والطارق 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 والسماء والطارق وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما الطارق ما الطارق ما الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب إن كل إن كل إن كل نفس لما نفس لما نفس لما عليها حافظ عليها حافظ عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. صدق الله العظيم.